شبابنا الاعزاء، انا ماريو للشلالات. هذا 120 متر، 90، 80، 60، 50، 40، 30، 20. ومتوفر عندي الموديل القوسي هذا ال stainless steel 304 باسعار جدا مناسبه. ومتوفر عندي كذلك القوسي مال المسابح، هذا اجيبه لاهل المسابح. طبعا هذا stainless steel 304 مرايه، ضمانه 5 سنوات، لحيمه ليزري. باوع الاركان، اتحداك تلقى المكان مال اللحيم وتعرف شلون اللحم. يعني هذا كله لحيم مكاين مستورد من خارج العراق. تجيك ويا كل قطعه انارة طولها 5 مترات، لصق خارجية وريمونت ومحوله. ومتوفر عندي هذا النوزل العروسة وهذا النوزل الكروي. لا تسالني على الاسعار لانه هواية قياسات عندي. اعطيني القياس اللي تريده، انطيك السعر اللي تريده. متوفر عندي النوزل الكروي سعره 15000، والنوزل العروسة سعره 15000. الاناره ويا المحوله مالتها، سبع الوان متغيره، بها ضمان استبدال لمدة سنه، سعرها 50000. وهذا نموذج بسيط للعمل مال القوسي، وذاك العمل مال المسبح، وهذا الشكل مال الانسيابي. انا ما عندي جاهز، فاسالني فقط على هاي المصبات. ومتوفره عندي كوبرات، تعال اشرح لك عليهن.